السلام عليكم ورحمة الله. نكمل كلامنا عن الاس جراف بعد ما خلصنا أو قدرنا نستوعب كيفية عمل بروجكت للاس جراف، وازاي نكريت بروجكت، ازاي نعمل ديليت للبروجكت. النهارده ان شاء الله هنفهم ازاي نملاه بقى، ازاي نفتح داتا بالاس جراف، وازاي البرنامج هيرص الداتا بتاعته في المكان بتاعها. وبعدين هنفهم بقى الاستراكشر بتاع الداتا نفسها، وبعدين نتعرف على طبيعه الجرافيكس الموجوده في البرنامج. هنبدا ان شاء الله دلوقتي الكلام بتاعنا. هنتكلم ان شاء الله عن ازاي نعمل اوبن ولود للداتا، وبعدين طبعا هنتعرف على كل الفورمات اللي الاس جراف بيقدر يفتحها. هنتعلم ازاي نكريت ونديليت الايفنتس اللي احنا بنفتحها. وبعدين هنتعرف على انفورميشن دايلوج بوكس اللي هو الاساسي، المطبخ او البوكس الاساسي اللي موجود فيه الانفورميشن لكل التريسز وكل الايفنتس اللي موجوده في البروجكت، يعني يعتبر داتا بيز بتاع البرنامج. بعد كده الاس جراف بريفرنسز، هنتعرف على كيفيه تغيير بعض البارامترز اللي هي بتعمل كنترول للبرنامج، بمعنى اغير الالوان بتاعت الرسم او الباك جراوند، او اغير الديسبلاي، اغير اماكن الستيشن فايل اللي انا عايز اقرا منه، اغير مكان البروجكت فولدر اللي انا بحط فيه كل الشغل. وبعد كده هنتعرف على ازاي لو فتحنا كذا ايفنت ازاي نعمل سكيب او سويتش بين الايفنت دي والايفنت دي. كويس، نبدا دلوقتي ان شاء الله. هنرجع للمكان اللي احنا كنا فيه في اخر مره، اللي هو الاس جراف فولدر اللي احنا سطبنا فيه البرنامج. اخر حاجه وصلنا لها ان احنا عملنا بروجكت سميناه بروج 1 وفاضي. تمام. طيب هنفتح دلوقتي البرنامج وهنشوف ازاي نفتح اي داتا. هنعمل دبل كليك على اسم الفايل، وهنلاقي ان البرنامج ابتدى يفتح. تمام. هيظهر لنا البرنامج بهذا الشكل. عشان نفتح اي فايل بنستخدم حاجه اسمها لود او اد تريس. كلمه لود وكلمه اد، ايه هي الفكره ما فيهم؟ كلمه لود اللي هو ايه، لو انا عندي تريس او عندي فايل فيه عدد من التريسز، يعني مش تريس واحد، لا عدد من التريسز مع بعض في فايل واحد، يعني فوليوم اوف داتا. لو بيمثل ايفنت، يعني عندي ايفنت متسجل من عدد من المحطات، فبسيبهم كلهم في فايل واحد. زي مثلا مثال السيد فورمات مثلا، دوت عباره عن مش تريس واحد، عباره عن عدد من التريسز كلهم بيسجلوا مع بعض في نفس التايم، وتحطوا كلهم في فايل واحد. فلما الاقي فايل زي ده، فانا اسمي هنا بلود الفايل. طيب سواء بقى بعمل بلود او باد تريس، فهي عن طريق مكان واحد اللي هو اوبن فايل. الاوبن فايل ممكن نحصل عليه من المنيو دي، او من بره من اول تول بار شورت كات. تمام. فمثلا هنيجي عند الاد لود اد تريس، هنفتح اوبن فايل. كويس. لما نفتح اوبن فايل هنحصل على الدايلوج بوكس ده، اللي هو بيطلب مني اسم الفايل. طبعا ده طبيعي زي اي ويندوز ابلكيشن. طيب انا عامل هنا فولدر اسمه داتا، ده نزل مع البرنامج دوت. انا بنصح الناس اللي بتشتغل بالبرنامج يحطوا اي اكسترنال داتا فيه. يعني لو دبل كليك على الداتا دي هتبص تلاقي انا عامل كاتيجوريز وعامل كلاسيفيكيشن للداتا فورمات. ممكن نستخدمها، ممكن مش مهم تحط اي حاجه. المهم ان احنا لما نيجي نفتح فايل نختار له اقول للبرنامج نوع الفورمات. فانا عندي هنا في الفلتر بوكس بتاع الدايلوج بوكس، هنا في لو دوست عليه فتحته هتبص تلاقي هنا على طريقه لسته طويله بالفورمات اللي الاس جراف بيسبورت ليها.
يعني اي فايل الاس جراف يفتحه موجود هنا. هو الفيرجن دي بتعمل اوتوماتيك ديتكشن، يعني لو انا عندي فايل بفتحه هو اوتوماتيك بيدور على نوعه من الحاجات دي. تمام. النوع ده بيحصل عليه من الاكستنشن بتاعه. يعني مثلا لو انا عندي فايل مثلا دوت جي اس اي فرضا، هتلاقي ان في اخر دوت جي اس اي، هو على طول خلاص طالما دوت جي اس اي فهو هيعرف او هيتوقع ان هو جي اس اي، فهيفتحه بالجي اس اي 2. لو راح جي اس اي 2 فتح، هيفتح عادي خلاص هيفتحه. طب هو لو راح جي اس اي 2 ولقى ان هو مش جي اس اي، هيرجع يسالني يقول لي لا الفورمات دي غلط ويختار لي فورمات ثانيه. لكن مبدئيا هو اوتوماتيك بيدور على ايه؟ على الفورمات من الجي اس، من الايه، من الدوت جي اس اي. طب لو هو ملوش فورمات، يعني الاكستنشن نيم بتاعه مش سبورت ليه، فبنحطه على الفورمات اسمه انون. انون اسكي، ان انا الفايل ده انا ما اعرفش ايه هو، فهو هياخد الفايل ويدور، يبتدي يدور عليه، يبتدي يقراه ويدور على الفورمات المناسبه ليه. ما لقاش فورمات مناسبه ليه، فبيسالني برضو ايه الفورمات المناسبه ليه. طيب ايه بقى الفورمات اللي الاس جراف بيسبورت ليها؟ طبعا الاس جراف اسكي داتا. طبعا دي عباره عن اسكي فايل، عباره عن اسكي فايل 1 كولوم او 2 كولوم. الاس جراف بيسيفها. يعني انا لو عندي شغل عايز اطلعه، تكست فايل، يعني اكس واي فورمات، فبحيث انا ارسله برنامج تاني جرافر او غيره، فخلاص ممكن اقول له انا عايز اسيف التريس ده او عدد من التريسز دول بالفورمات باس جراف داتا. اس جراف ده يعني فايل الاس جراف مسيفه دوت اسكي فايل، عباره عن 2 كولوم من الداتا، التايم والامبليتيود، او كولوم واحده امبليتيود بس، وفي سطرين هيدر. دول الاس جراف بيقدر يميز بيه الفايل. لو انا فتحته بالاس جراف على طول بيعرف ان ده اس جراف، بيفتحه على طول، ما بيسالنيش ده هفتحه ازاي. فده اول حاجه الاس جراف اسكي داتا. تاني حاجه الساك، سواء ساك باينري او ساك اسكي. طبعا الفورمات المعروفه اللي هو معروف من زمان، الساك ده اساسي. اول ما البرنامج بيعرف يلاقي دوت ساك في الاكستنشن بيفتح انه ساك، ما لقاش لازم أنا اقول له. زي مثلا في الحاله دي انا عندي مثلا الساك هنا عباره عن ايه، اتش زد، حاجات زي كده. لان لو انا عايز افتحه ساك، اعلم عليه واقول له ان ده ساك. تمام، اقول له ده ساك فورمات، وبالتالي يبقى انا الفايل ده لما اجي افتحه هيفتحه على طول بالساك تول. طيب السان فايل ده اللي هو الفورمات الخاصه بالاس جراف، اللي هو سيزميك انالايزد فايل. ده فورمات قديم بس طبعا تم تحديثه. بيسيف عدد من التريسز اللي هم ليهم كاتيجوري معينه، يعني خصائص معينه، زي مثلا فرض الخاصين بايفنت معين. فانا بجمعهم كلهم في فايل واحد، يربط كل الفايلات ببعضها، ويحتوي على كل الانفورميشن اللي الاس جراف بيسجلها. فبالتالي لما اجي افتحه اسيبه وافتحه تاني، بكل الميموري بترجع تاني زي ما كانت. طبعا انا لجأت لكده ليه؟ لان مثلا حاجه زي السيد او حاجه زي جي اس اي فيها انفورميشن بس مش كامله. هتلاقي لما اجي لو انا سيفت فايل جي اس اي او سيفت فايل سيد، برضه هيبقى عندي حاجه مش كامله، لان انا عندي الميموري بتاعتي فيها حاجات اكتر. لان انا بسيف في السان فايل ايه، بسيف كل الانفورميشن اللي انا عملتها خلال البرنامج. يعني مثلا انا عملت سورس بارامتر، عملت لوكال ماجنتيود، عملت لوكيشن، دي كل المعلومات دي بتتسجل فين؟ في الميموري. لما اجي اسيف سان بحطها كلها معايا، بحيث لما افتحه تاني بيرجع تاني كل حاجه. فبالتالي انا لجأت للسان فايل عشان كده، عشان ما اضيعش اي معلومه. طيب السيد، طبعا السيد معروف، سوري جي اس اي في 3 انواع منه، اللي هو الاي ان تي انتجر، وفي سي ام 6 وفي سي ام 8. سي ام 6 دي تكست فايل بس انكريبتد، والسي ام 8 دي باينري. فسواء عندي جي اس اي اي نوع من دول، انا بس اول نقول جي اس اي هو بيعرف بيدور على النوع المناسب. السيد والميني سيد طبعا معروفين. او لو انا عندي فايل سيد بقول له ان هو سيد من هنا. سواء لو هو دوت سيد خلاص مش مهم، لو كلام لو هو مش دوت سيد بقول له ان ده سيد عشان يقدر يدور على السيد. طيب في بعد كده فورمات ثانيه اللي هو الريفتك فورمات، وفي دي خاصه بمحطات الريفتك، بتسجل بفورمات اسمها باسكال. دي انا
محطوطه هنا عشان خاطر انا شغال حاليا على محطات ريفتك وكده، فضفت لها البيانات بتاعتها. الانكريبتد اي اس سي والداتا ايمج، دي حاجه جديده في النسخه ديت، دي متاح بس ان احنا نقراها، وان شاء الله هديكم مثال ليها ازاي، يعني هيبقى فيديو مخصوص للكلام دوت، اشرح يعني ايه الويب اي ايمج، وهنعمل مثال ازاي نفتح فايل بالشكل ده. الاي في دي فورمات طبعا معروف، الكي 2 معروف، الواي فورمات خاص بالنانومتريكس، وهكذا في كميه من الفورمات، في منها فورمات للداتا، في منها فورمات خاصه للسيجمنت اناليسيس تول، اللي هي الروتين تولز، اللي هي حاجه خاصه بالبول والزيرو والحاجات دي. لما نوصل لها في حينها نبقى نتكلم عليها. طيب تعالوا دلوقتي نجرب نفتح فايل عشان نعرف ازاي البرنامج هياخد الفايل ده، وازاي هيحطه ازاي في البروجكت بتاعه. فانا هبدا مثلا افتح سان فايل، هفتح سان، مش هفتح ساك، عشان نخلي بس نعرف نتعلم الاول السان بمعنى ايه. السان ده فايل اوريدي سيف قبل كده من اس جراف، واي نسخه، حتى لو نسخه قديمه للاس جراف، السان ده برضو البرنامج ده برضو بيسبورت ليها، يعني هو برضو مش هيروح، مش هيضيعها. انا مثلا قلت له انا عايز افتح 11.san، اسمه كده، او فولد كان ايفنت اسمه 11، انا لما سيفته فسماه 11.san. خلاص، فانا قلت له اوبن، هو قرا الفايل ده، قال لي لا، اللي انت عندك فيه 10 ستيشن، في 10 ستيشن، دي معلوماتها، ده الستيشن كومبوننت ونمبر اوف سامبل. كويس، ودول خاصين بايفنت واحد، ده الايه، الديت بتاعه او النيم بتاعه. كويس. طبعا الدايلوج بوكس ده بيسمح ان انا ممكن عايز اعمل اكستراكت لكومبوننت معينه، او كله، او كل دول، او ستيشن معينه، بس طبعا دي مش هتبقى متاحه قوي دلوقتي، بس جاست ان انا دلوقتي لما انا بقى افتح له الدايلوج بوكس ده، انا هعرفه مكان ستيشن، اقول له امبورت، هيفتح لي كل المحطات او كل التريز الموجودين في الفايل، فامبورت. طيب امبورت هيعمل ايه؟ المفروض ان هو بيفتح الفايل ويرسم لي البيانات بتاعته. فهتلاحظ هنا، هتلاقي في تحت في الستاتس بار، هتلاقي حط هنا ايه؟ حط بروج 1 11، بروج 1 11، وتحت في بروج 1 11. بروج 1 11 معناه ايه؟ ان انا ده تبع بروجكت 1 او بروج 1، وايفنت اسمه 11. خلاص، يبقى هو كاريت ايفنت سماها 11 وحط فيها كل التريسز دي. طب سماها فين؟ حطها فين؟ تعالوا نشوف مع بعض ايه اللي حصل في السيستم فايل بتاعت الايه؟ بتاعت البرنامج. نرجع تاني للفولدر بتاعنا، نشوف ايه اللي حصل. الحقيقه دي مهمه جدا، لان دي مش مشروحه في حته ثانيه، دي لازم تبقى تعرفوها. مثلا لو احنا دلوقتي رجعنا للسيستم فايل بتاعنا وبصينا على البروجكت بتاعنا، لسه جراف بروجكت ده بروج 1 اهو اللي احنا فيه، دبل كليك هنلاقي ما بقاش فاضي ولا حاجه، لا ده بقى فيه فولدر اسمه 11. ده معناه ايه؟ معناه ان هو لما فتحنا عملنا ايفنت او كريتنا ايفنت، فعمل فولدر سماه بنفس الاسم، فاذا 11 دي هو اسم البروجكت. طيب طب حط جواه ايه؟ تعال نبص كده جواه ايه. هتلاقي جواه كميه من الايه، الفايلات، فيها اكستنشن دوت تي ار سي. تي ار سي دي اكستنشن برضو خاص بالاس جراف، معناه تريس، ده تريس 0، تريس ده اللي هو تمبرري فايل مالناش دعوه بيه، تريس 1 اندرسكور 1 و2 و3 4 لغايه 10. ده معناه ايه؟ دول 10 تريسز يمثلوا ال 10 تريس المرسومين اوريدي في البرنامج. اذا السان فايل دي كانت تحتوي على 10 تريسز، وكل واحد ليه اندكس اللي هو ترتيبه في الليسته بتاعت الميموري. تمام؟ فاذا كل تريس خد رقم اسمه فايل، وتحطه في تحت بعضها في الفولدر ده. وفي فايل تاني اسمه اي في انفو دوت انف. الحقيقه الفايل ده مهم جدا، لان هو ده الميموري اللي يحتوي على معلومات خاصه بكل تريس على حده. معلومات خاصه بمعنى ايه؟ يعني كل تريس ده فيه قد ايه سامبلنج، قد ايه سامبلنج ريت، قد ايه نمبر اوف سامبل، لو في فيز بيكينج، الفيكس فيز دي تتحط كلها، كل واحده، كل تريس من ده معلوماته موجوده فين؟ في الفايل ده. ده معموله ليه؟ لان انا بدل ما احط الحاجه في الميموري، بحطها فين؟ في الفايل ده.
وهي مش بدل الحقيقه، انا بحطها في الميموري برضه، لكن لما انا بروح لايفنت ثانيه اروح مسايف الميموري فين في الفايل ده، وبعدين ارجع لما ارجع لها ثاني اراها من الفايل ده. دي الطريقه اللي انا بقدر اعمل فيها ايه، شيفت من ايفنت لاخر من غير ما اضيع المعلومه. خلاص. طيب في هنا حاجه مهمه جدا، كل تريس من ده متسجل بفورمات خاصه بالاس جراف، دي باينري فورمات. كويس. هي المفروض انها كومبريست، بس هي مش كومبريست قوي لدرجه انها تبقى صغيره، ولكن هي كومبريست مناسبه لسهوله فتحها. يعني لو عملتها ضغطتها جامد هيبقى صعب، هيبقى فيه تاخد وقت في الفتح، هيبقى بتاخد وقت في الرسم، انه لما يجي يرسم حتى بيرسم التريس ده من الفايل. فلو هي الفايل ده معمول بفورمات صعبه هيبقى اثناء الرسم هيبقى يجد بعض البطء في الايه في الرسم. تمام. خلاص. طيب نرجع تاني للبرنامج. يبقى اذا انا عرفت دلوقتي ان السان فايل اللي فتحته ده عمل لي 10 تريسز وحطهم لي في الهارد ديسك في مكان في جوه البروجكت. طب تعالى نفتح فايل تاني. فرضا دلوقتي عايز افتح فايل سيد مثلا فورمات. طبعا سيد ده اهم فورمات احنا بنستخدمه، لان هو ده اصبح هو ده البابليك للايه لكل الشبكات تقريبا. السيد ده اكتر فورمات كومبريسد في السيزمولوجي يعني بصفه عامه يعني. فبفضل انا جايب كذا مثال برضو في الفولدر داتا ده، جايب مثال للسيد فايل سيد 1 دوت سيد مثلا، اي فايل بتسجل محطات معينه. هختاره اقول له سيد او مش هقول انا خلاص، طالما هو دوت سيد اقول له اوبن بس. هو هيعمل ايه من غير ما اقول له هيعمل ايه؟ لو خدنا بالنا حصل دلوقتي، حصل ان هو قفل الفايل الثاني خلاص، قفل الايفنت دي وفتح ايفنت ثانيه سماها سيد 1. خلي بالنا حصل ايه بقى في الكلام دوت، ان هو فتح ايفنت ثاني سماها سيد 1 مكتوبه فوق ومكتوبه في سيريس بار تحت. اذا دوت الباس بتاعنا عباره عن اصبح بروج 1 سيد 1. فتح لي دايلوج بوكس مهم جدا اللي هو ايه، سيد فوليوم كونتنت. قرا لي كل السيد فايل ده وقال لي ان تحتوي على عدد من التريسز. كل تريس بقى بالكومبوننت بالتايم بتاعها بالنمبر اوف سامبل بكل حاجه. هو لازم تختار حاجه من التريسز دي. لو انت عايز تختار كل تريسز بتعمل سيلكت اول وتختار كل تريسز وبعدين تقول له امبورت. تمام. سيلكت اول امبورت. لو ما سلكتش حاجه وقلت له امبورت مش هيعمل حاجه. لو قلت له كانسل خلاص هيخرج وهيمسح البروجكت الايفنت ده خلاص ملوش لازمه. طب لو انا مثلا عايز اعمل 3 كومبوننت مثلا اول محطه، ماشي، بدوس على الماوس وادوس كنترول. لو عايز اعمل كده واحده ادوس على كنترول في نفس الوقت كليك، هيبقى التريس الثاني والتريس الثالث. كده انا بقول له ايه، بقول له افتح لي او اعمل اكستراكت للثلاثه كومبوننت المحطه الاولانيه ال ان واي 01 واقول له امبورت. عظيم. حلو قوي. فتح راح خد الثري كومبوننت دول وراح ايه رسم لي المحطه 1 و2 و3. جميل جدا. طب نرجع تاني بقى نشوف ايه اللي حصل في الفايل سيستم بتاعنا. هتلاقي ان البروج 1 ده هتلاقي فيه اثنين فولدر. الفولدر 11 احنا كنا فيه من شويه، الفولدر الثاني سيد 1 اللي احنا لسه فاتحينه، اللي هو هتلاقي فيه 3 تريسز، وفي 0 اللي هو ايه الميموري او التمبوراري تريس فايل، ومعاهم الايه الانفورميشن بتاعتهم. كده عظيم جدا. طيب ازاي بقى نقدر ننتقل من ايفنت لايفنت؟ هنرجع تاني للليست جراف. هنلاحظ هنا في حاجه مهمه جدا، في بوتوم مهمه جدا في التول بار هنا. لو احنا مشينا كده الزرار الاصفر ده في منتهى الاهميه، ده اسمه اي في. اي في دي مقصود بيها ايه؟ تشينج ايفنت. دي موجوده هنا وموجوده في الفايل ايفنت تشينج ايفنت، موجوده هنا او هنا. عايز تاخدها من هنا او تاخدها من هنا. بتعمل ايه دي؟ اول ما بدوس اي في على طول بيفتح لي دايلوج بوكس في ايه؟ في كل الكونتنت بتاع الفولدر بروج 1. بروج 1 في فولدرات، كل فولدر يمثل ايه؟ ايفنت. لو انت عندك 10 ايفنت موجودين في الفولدر هتلاقي حاططهم لك كلهم. عايز تختار واحد منهم تظهره او تشغله بتقول عليه. فهو دلوقتي واقف على الديفولت على سي 1 اللي هو ده، السي 1 اللي هو لودد دلوقتي. طب عايز ارجع تاني للفايل 11 ادوس عليه هنا خلاص، يبقى ايه؟ تحول من ايه من السيد 1 الى 11.
طب لو عندي اي فايل تاني، لو فتحنا فايل تاني اهو، فرضا سان، انا اختصارا يعني، مثلا نرجع تاني للسان فايل، اختار مثلا 12 امبورت، فتح لي ال 12. طب هتلاحظ هنا بقى ايه الاي في، هتلاحظ فيه ايه؟ هتلاقي فيه 11 و12 وسيد 1. اتحرك اروح لسيد 1، ادوس هنا بقيت لي سيد 1 تاني، اعمل فيه اللي انا عايزه، اعمل فيه كل الاناليز اللي احنا هنشوفها بعد شويه. طيب خلاص خلصت شغلي هنا، اروح على الايفنت الثاني 11 على طول. في اللحظه اللي انا بدوس فيها 11 بيحصل ايه؟ بيسيف الانفورميشن اللي في الميموري اللي خاصه بالايفنت المفتوحه، بيسيفها في الفايل دوت انف اللي هو اي في انف دوت انف، بيسيفه ويروح منتقل على طول، يروح رايح فاتح الفولدر الثاني وقاري منه التريسز ورسمها لي عشان خاطر يساعدني ان انا ايه اقدر اتعامل مع ايه مع التريسز. كويس. وهكذا بقى لو فتحنا جي اس اي فايل وهكذا. هي الفكره كلها حاجه واحده. لو انا عندي فايل بالشكل ده، يعني فايل يحتوي على عدد من التريسز اللي هو مالتي تريس فايل، سواء السان سواء السيد سواء جي اس اي، الفايل بالشكل ده اوريدي اول ما بفتحه بكاريت ايفنت اوتوماتيك باسم الفايل. طب لو انا عندي فايل فرضا زي السان زي الساك مثلا، لو انا فتحت مثلا فايل زي الساك مثلا كده، واقول له مثلا عايز افتح الفايل ستيشن 2.sec، ده سنجل فايل. طيب انا لما افتح السنجل فايل ده، طب الفايل دوت ايه الايفنت الخاصه بيه؟ هل هو تبع الايفنت ده ولا تبع الايفنت الثاني ولا تبع ال11 ولا تبع السيد وسيد 1؟ تبع ايه؟ ولا هو تبع ولا حاجه جديده خالص؟ فعشان كده لما اجي افتحه بيسالني السؤال ده، سؤال مهم جدا ناخد بالنا عشان تنظيم الداتا، ولا هيحصل كارثه. هو دلوقتي فتح الساك بس جه يفتحه لقى ان في ايفنت موجوده اللي هو الايفنت 11. طيب هل الايفنت ده تبع الساك، تبع الفايل ساك ده ولا حاجه ثانيه؟ فبيسالني add this trace to event 11 ولا لا؟ طبعا لا، ده فايل ثاني خالص. فهقول له لا طبعا ما تادوش، قول نو. لو قلت له نو هيقول لي ايه؟ طيب هتحط فاني ايفنت من دول ال 11 ولا ال 12 ولا السيد 1 تبع ايه؟ قول له انا عايز واحد ثاني خالص. فهقول له كرييت ايفنت، دوس كرييت ايفنت، هيديني مكان اكتب فيه اسم الايفنت الجديد اللي انا اللي انا هكريته خاص بالفايل ده. وطبعا هيقترح اسمه بيساوي اسم الفايل نفسه اللي هو كان اسمه ايه stn2.sac، فسماه stn2. الاسم ده عاجبني، اوكي، اروح قايله واقول له اوكي. عمل ايه بقى؟ راح فاتح راح قافل كل الايفنت القديمه، عمل ايفنت اسمه stn2 خاص بيه، وحط فيه الساك فايل اللي انا فتحته. تمام. طيب يبقى انت كده لو انت رحت الاي في تاني هتلاقي فيه ايه؟ هتلاقي فيه stn2، وهتلاقي فيه 11 و12 وسيد 1. وكل ده اتحطوا فين؟ اتحطوا في البروجكت اسمه بروج 1 اللي احنا تبعه. كويس. اقدر بقى انتقل من ايفنت لايفنت زي ما انا عايز، وكل ايفنت اقدر اعمل فيه اي اناليز انا عايزها. وكل الاناليز بتتحط فين؟ في الفولدر الخاصه بيه. يعني لو عملت لوكيشن مثلا للايفنت 11، هتبص تلاقي عمل لي اللوكيشن فايلز كلها اتحط فين؟ في الفايل اسمه 11، في الفولدر 11، مش هتروح في الفولدر الثاني. فاذا الفولدر بتاع الايفنت بيتحط فيه كل البيانات الخاصه بالايفنت دي. خلاص. طيب تعال بقى نشوف حاجه مهمه جدا اللي هي ايه؟ الانفورميشن دايلوج بوكس، او انا مسميه انفو مجازا يعني. طيب احنا هنوقف لغايه كده عشان ما اطولش عليكم في الفيديو ده. ان شاء الله الفيديو الجاي هنكمل ازاي نعرف الانفو دايلوج بوكس بالتفصيل، ونكمل بقيه المواضيع. سلام عليكم.